هذا الصاروخ الرابع في اليوم بالحي. عشرات الجرحى وعدة شهداء من قصف صواريخ الأرض على حي الواو. ما مدعم القصف المدنية بحشد المسلحين. حسبنا الله ونعم الوكيل فيه. نحن قاعدين هون بأمان الله الصبح، كل العالم مدنية هون، منطقة مدنية ما في أحد. ما حسينا الدنيا إلا بس صاروخ نزل هون وروح الأبرياء. شو ذنب هالأبرياء؟ وين العصابات عم تحكي عنها يا مجرم يا كافر يا اللي ما بتخاف الله؟ وبس، حسبي الله ونعم الوكيل. اطلع صور الدار. الشارع جديدة لنا عيدية. أطفال، لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني دمار البيوت، لا أطفال، أشلاء، لك الدم، طلعت سيارات، كلها مدنية. يحكي الواحد لا حول ولا قوة.